Voilà البنات رواحوا معايا نمباليو الطلبيه تاع محل مركز ونبعثوها له. راني نشارك معكم في التفاصيل الممله باش تعرفوا مجريات يعني تكون تاع الطلبيه. المهم ركبوها الخيط هنا باش ما يتودرهاش. Voilà، شوفوا التفاصيل تاعو للمرة الاخيرة قبل ما يديماري عند مولاتو. مخدوم بالكتنتيله 100% كما راكم تشوفوا. Bon، القطعة سكنتي ننصح بها بزاف لانها تمد un charme très spécial لل modèle. وكنوريو لكم التحت باش تشوفوا شحال chargé. Et voilà، المهم هذا راه موجه كما مشروع كراء، خدمناه لها standard. الظهر نتاعو خيوط، يلبس لها 40، 42 و 44، 38 ساعات يلبسها. هذه la ceinture ثاني عندها الخيط نتاعها، دوك نحطوها عند la mercerie نثقبوها باش نركبوها الخيط نتاعها فيها وما يتودرلهاش. انت باش تجيها standard تلبسها plusieurs tailles. هي تاني نجيبو البرنوس تبكا، شوفوا لي شحال chargé من تحتها. حبيت اللمعان تاع الكنتي بزاف spécial. Voilà، من الفوق درت لها كيما الطلبيه تاعها الاولى تاع ال patron rose bonbon، وشنو زودت لها كمية شويه. Voilà، هادو يجيو في الكتاف تاع العروسه، راكم شفتوه ملبوس. نحط لكم التصويره تاعو ثاني ملبوس باش تسهو très bien. Bon، لون البرنوس راهو كيما البدرون فقط الإضاءة بدلاتو، وهذا le voile. Voilà، يجي واجد تركبيه في المشطة تاعك direct.